أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، فأحمد الله عز وجل وأشكره على ما من علينا من النعم. حينما أنهينا هذه المرحلة الأولى، وفي الحقيقة ما شاء الله باب الحج توقعت في مجلسين وأخذناها في مجلس واحد، إن دل على ذلك حقيقة الذي يحضر ما شاء الله فيه من الذكاء والفطنة والانتباه مما سهل علي أشرح باب الحج في جلسة واحدة. فهذا فضل من الله عز وجل حينما ما من عليكم من هذا الزكاء والذكاء. فأسأل الله أن يوفقني ويوفقكم لكل خير. أيها الأحبة، هناك وصايا عظيمة أريد أبثها بين أيديكم، وبالأخص عند طالب العلم. علم المواريث علم جليل، فينبغي على طالب العلم أن يحرص عليه ويحرص على الحفظ وكذلك الفهم وكذلك الاستمرار في طلب العلم. الآن جولة سريعة 4 أيام وأخذنا شيء كبير، وأظن الجميع اتضح عنده هذا الباب. إذن لابد أن نراعي الحفظ ثم الفهم ثم الاستمرار في طلب العلم، وأن يحضر قبل الدرس وينتبه في أثناء الدرس، وأن يراجع بعد الدرس. وإن شاء الله يكون هناك تتمة لها في المرحلة الثانية، لأن عندنا الآن بنية تحتية. فإذا ما راجعنا وأتت المرحلة الثانية لم نستفد إلا القليل. فالحرص والاستمرار. أيها الأحبة، هناك وصايا مهمة جدا لطالب العلم، وأخذ الوصايا من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم. هناك حديث عظيم جدا يقول صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. 3 وصايا عظيمة. الأمر الأول يتعلق بحق الله، اتق الله حيثما كنت. والوصية الثانية تتعلق بحق الإنسان مع نفسه، واتبع السيئة الحسنة وفائدة هذه الحسنة تمحو هذه السيئة. والوصية الثالثة تتعلق بحق الناس، وأريد أن أركز على الصفة الثالثة التي تتعلق بحق الخلق. وينبغي على طالب العلم وأولى من غيره: وخالق الناس بخلق حسن. والخلق الحسن أيها الأحبة من جمع 4 صفات. الأمر الأول بذل الندى، يعني بذل الكرم. وبذل الكرم قد يكون من جهة القول، فيحسن في ألفاظه، وأن يأتي بأحسن الألفاظ، ويكون مع والديه أولى من غيره. أيضا بذل بالفعل، أيضا بالجاه، الشفاعة الحسنة، كل ذلك من الخلق الحسن. بذل الندى
وكف الأذى. الإنسان يكف أذاه سواء من جهة القول، فيحرص أن لا يؤذي أي إنسان من جهة القول، ولا من جهة الفعل، ولا من جهة الغمز واللمز. بعض الناس يؤذي الناس، يشير بأذنه بأنفه أو عينه، يستصغر الآخرين، وهذه أذية. فيحرص الإنسان أن لا يؤذي الإنسان بقول ولا بالفعل ولا بأي حركة يدل على أذية المسلم. وطالب العلم أن لا يؤذي منها، يحرص على إماطة الأذى عن الطريق. وينبغي على طالب العلم أولى من غيره. وكيف إذا كان في المسجد؟ طالب العلم ينتبه إلى نفسه. مثلا يشرب الماء، جزاهم الله خيرا من أوقف ماء يريد الأجر، فنشرب الماء مثلا، وعني بذلك يحرص طالب العلم قد لا ينتبه لانشغاله بالعلم، لكن طالب العلم هو أولى من التطبيق. مثلا إذا شرب الماء لا يرميه في أي مكان من هنا أو هناك، فيأخذ بيده ويضعه في القمامة. كل واحد منا فعل هذا لنجد المسجد في أتم النظافة. والإنسان يحرص على نظافة مسجده أولى من نظافة بيته، وبالأخص طالب العلم. فلذلك إذا شرب الماء إما يضع بيده في يده أو يضع بجانبه ثم انصرف أخذ معه، لأن هذا من إماطة الأذى عن الطريق. فيحرص المؤمن. أو كذلك وضع الكراسي، أحيانا يستفيد من هذا الكرسي ويجعله في برحة المسجد، فإذا انتهينا منها والاستفادة منها نضعه في المكان المخصص لأجل أن يكون المكان من أحسن مما كان. وهذا يحرص عليه أكثر طالب العلم، وهذا من الخلق الحسن. إذن بذل الندى وكف الأذى والصبر على الأذى. الإنسان يصبر إذا أذاك شخص من جهة القول أو من جهة الفعل. الإنسان له أن يأخذ حقه، لكن الأفضل أن يعفو عنه، وهذا من الخلق الحسن. والأفضل أن يصفح وليعفو وليصفحوا. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ وكلنا يريد أن يغفر الله لنا، وطريق إلى مغفرة الله عز وجل هو العفو. قد يؤذيك إنسان بكلام لو قال لك يا حمار مثلا، بإمكان تأخذ حقك وتقول مثل ما قال، لكن لا تزيد. لكن الأفضل العفو، ثم كلام لا يؤثر على قلبك ولا يؤثر في جوارحك. وانظر إلى العفو منزلة عظيمة عند الله عز وجل، والجزاء من جنس العمل. فإذا عفوت عن الناس فالله يعفو عنك، ونحن كلنا نريد أن يعفو الله عنا. فلذلك ابذل العفو للناس، تعفو عنهم. تجد الآن الأخ مع أخيه، والزوج مع زوجه، والجار مع جاره، والزميل مع زميله، خلاف ونزاع على أمر تافه في أمور الدنيا كلها تافهة. يا خصام سنة، شهر، شهرين، سنة، سنتين، عشرات السنوات، يذهب العمر ونحن في خصام. ولذلك الإنسان يحرص على، يقول صلى الله عليه وسلم: خيركم من بدأ بالسلام. فلنعفو ولنصفح ونحتسب الأجر من الله. ليس هذه والله مذلة، بل والله رفعة عند الله عز وجل. الإنسان عنده قدر يأخذ حقه، لكن يريد الرفع عند الله عز وجل، وبالأخص طالب العلم. أيضا أيها الأحبة من الخلق الحسن
طلاقة الوجه، الابتسامة في وجه أخيك صدقة. وهذا الصفة حقيقة أراها دائما عندكم، هذه الصفة العظيمة. الابتسامة ما تدري تفتح القلوب، والابتسامة في وجه أخيك صدقة. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم مبتسما، فلذلك الإنسان إذا أقبل عليه شخص فليبتسم، تكسب أجور ما تفعل شيئا يسيرا وفضل الله عظيم. والابتسامة أولى أن تبتسم إليه من الخلق الوالدين، الآباء والأمهات، الأجداد والجدات، الأزواج، الأقارب، فنحرص على الابتسامة. وكان شيخنا ابن عثيمين رحمه الله يحثنا على هذا الأمر العظيم مع كثرة السلام. ورأيت شيخنا رحمه الله يكثر السلام. لا يدخل الجنة، ورد عن الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. انظر، لم يقل قولوا، إنما قال أفشوا، يعني سلم على من عرفت وعلى من لا تعرف. ورأيت شيخنا دائما يسلم على الكبير وعلى الصغير، ويحث طلاب العلم حينما انتهى من عقد الدروس يحث على طالب أن يكثر السلام، يسلم. السلام مفتاح للقلوب، يذهب السآمة، يذهب الشيء في القلب، يذهب السخيمة. إذن أيها الأحبة الكرام، عذرا أولا على هذه الإطالة، لكن أرى حقيقة من سماحة قلوبكم مما دعاني أطيل في هذه الكلمة، فنحرص على هذه الوصايا العظيمة. أيها الأحبة الكرام، أشكر الله عز وجل، ثم أشكر الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، وكذلك الفرع، وكذلك الجمع، إدارة المساجد والدعوة والإرشاد، وكذلك الجمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات، وكذلك جلوسكم في مجالس العلم، فأشكركم. وإن كنت لا أستطيع أوفي حقكم، لكن إذا لم يستطع الإنسان يكون بالدعاء. وأسأل الله أن يغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم أحينا على السنة وأمتنا على التوحيد. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى. اللهم واحفظ جنودنا وسدد رميهم وأعظم أجرهم يا أرحم الراحمين. أيها الأحبة، فإن أخطأت فمن نفسي المقصرة ومن الشيطان الرجيم، وإن أصبت فمن الله عز وجل. أيها الأحبة، قبل أن أختم، والحقيقة القلب يزداد اشتياقا لرؤية هذه النخبة الطيبة، حقيقة في أشياء لا أستطيع أن أبثها بين أيديكم لشدة الأمر. لكم مكانة كبيرة في القلب، فإذا كان من طرفين وإلا أكون أنا المعذب. أيها الأحبة، هذه الدنيا دار عمل والآخرة دار جزاء، فلنجتهد إلى أن نلقى الله عز وجل. فإن بدر مني كسر الخواطر أو إحراج لبعض المشايخ، فأنا والله وأنا بين أيديكم أعتذر منكم. أحيانا يكون يعني ميانة
ولا أحب يكون حواجز بيني وبين المشايخ وطلاب العلم، قد أزيد شيئا، فأنا والله لم أقصد إلا خيرا، ومع ذلك أطلب منك السموحة وأطلب منك أن أعتذر لك إذا كان في نفسك شيء، أما في نفسي عليكم كل الحب والمودة، وأسأل الله أن يجمعنا. وهناك تتم إن شاء الله المرحلة الثانية والثالثة، وهناك أيضا بإذن الله دورات في أصول الفقه وفي العقيدة بإذن الله، وأنا خدم لكل طالب علم، وهذا شرف لي، إي والله، من صغيرنا وكبيرنا. مقامكم رفيع، إن كان الكبير السن هو يعني له مقامه من جهة السن، وإذا كان أصغر مني أيضا مقامه رفيع، كلكم لكم مكانة في القلب، رفع الله مقامنا ومقامكم، وأسأل الله أن يتوب علينا جميعا، ونلتقي قريبا بإذن الله عز وجل. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.